السلام عليكم. النهارده هنعمل لكم فسيخ. ده سمك بوري اهو كبير. الاتنين دول كيلو ونص يا جماعه، يعني واحدة كيلو الا ربع. كل ما يكبر الفسيخ او البوري ده ماشي، كل ما يكون طعمه احلى ومزبت كده. ماشي، تابعوا معايا بقى. ادي الاتنين اهم. شلنا الخياشيم من هنا اهو. اهم حاجه هون سمناهم ليله بحالها. ننشف بس الدم ده اللي جوه اهو. نمشي الدم شويه عشان ميبقاش فيها زفرة يا جماعة، متبقاش زفرة. ماشي، الدم ده ميبقاش فيها. بعد ننشفها من هنا حاول ما نقدر اهو. بعد نعملها شوية مساج صغيرين كده اهو. كده نطري الحتة دي بس، انما ده لأ. ده عشان من هنا في مرارة ممكن تتفقع تعمل طعم واحد. الحتة اللي فوق دي بس نطريها. ده بوري بحري يا جماعة، بوري بحري جميل جدا. هنقطع بس الديل ده عشان ملوش لازمة، هنا هيقرفنا. ماشي، تاني بركة نعملها نفس الموضوع. ده يا جماعة ملح خشن، انتوا شايفين ملح خشن. ملح معروف للفسيخ، ملح نضيف اهو. ملح خشن معاه شوية كركم، شوية شطة صغيرين، معلقة صغيرة كركم، معلقة صغيرة شطة صغيرة شطة. ماشي اهو. بصوا هنبتدي، طبعا احنا شايلين الخياشيم ونضفناها من الدم اهو. هنبدأ نحشي السمكة البوري من جوه اهو لغاية ما تتملي. الخياشيم هي اللي بتشرب الملح ده، بتوزعه على بقية الجسم. شايفين يا جماعة مليانة ازاي اهو. كده مفتحناش البطن، مفتحش البطن ولا اي حاجة، زي ما احنا شايفين. كده ورقتين لوري كده يا جماعة. لوري بردك بيشيل الزفارة في نفس الوقت بيدي طعم البتاع اهو. حط ورقتين لوري هنا في الخياشيم كده معايا. نبدأ كيس نايلون كبير كده اهو، نحط الجزء بتاعها. طبعا مفيش اكياس هنا بتبقى طويلة أوي، لأن دي البورية دي طويلة لسه فيها. شايفين كده اهي. يا جماعة كمية الملح ما تفرقش قوي، لأن هو بياخد كفايته وبيقف على كده. بياخد كفايته ويقف على كده. عايزينه مالح ممكن يقعد أكتر من الوقت المناسب. يعني أنا باخد من 10 ل 12 يوم، ممكن ياخد 15 يوم 20 يوم هيبقى حادق شوية. إنما كده هيبقى مستوي حلو أوي بعد 12 15 يوم. بعد 15 يوم لما نيجي نفكه هوريه لكم. نبدأ نجيب استرتش زي ده كده، نبدأ نغلف بيه. ماشي اهو اهو. ونلف اهو. حطيت فيها الملح، بدأت أغلف
ماشي. الناس بقى اللي عندها ضغط ونفسها تاكل فسيخ ما تقعدش فيه اكتر من 12 يوم في الوقت اللي احنا فيه. احنا في وقت الربيع في شهر 5 يا جماعه، احنا كده في شهر 5 فالجو مش حر قوي. لازم تقفل خالص مفيش هوا يخش لها. وكل يومين ثلاثه، كل يوم او كل يومين نقلب الفسيخ، نخلي راسها كده وديلها كده. كده محمصها جامد اهو، مش لها تغليفه تاني وهنرجع لكم تاني. بعد ما عملنا الاتنين اهو قفلناهم جامد وحطيناهم لزق بردك بعد الاسترتش ده اهو اللزق اهو. وفي اكياس نايلون حطينا فيها الملح الاول، يعني 3 طبقات، وكيسين ملح، كيسين عاديين، وبعدين الاسترتش، وبعدين اللزق ده. اهم حاجه الهواء ما يخش لهم. نجيب شنطه كبيره زي دي كده، اي شنطه عندنا، نحط واحد عكس التاني، واحد راسه كده وواحد ديله كده عكس بعضهم يا جماعه اهو زي ما احنا شايفين. نلفهم لفه جامده اهو جامد. نديهم بردك لفه استرتش، اهم حاجه الهواء ما يخشش. بعد كده هنكتب عليهم بتاعهم. كده اخر حته ماشي كده اتقفل جامد حاول نلحقها قفله بردك. بعدين نكتب عليه التاريخ، النهارده 4 شهر 5 ماشي. يعني نحط عليهم 12 يوم، يبقى ميعادنا يوم كام؟ 12 ورانا 4 يبقى يوم 16. يوم 16 ماشي، ده هنفتح فيه يوم 16 17 مش هتفرق يعني ماشي. يا دوب تاكلوا 12 يوم او 15 يوم ماشي. يلا الى اللقاء.